السلام عليكم، راني في boulevard Oudinot، premier arrondissement تاع وهران، le vieil Oran، سيد الهواري. راني en face la préfecture، la première préfecture d'Oran، l'ancienne، الاولى كاع، فاهم؟ شوف، غادي نوريكم واحد المهزله. Voilà، قال لك هنا centre d'Oran. صح سيدي، صح. هاي la préfecture. شوف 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 كي شباب هذا ال fer forgé تاع بكري، الله يبارك. شوف دخلك شابه. Voilà، اهمال وتحطيم اثار مدينه وهران، راكم تشوفوا. شتو تهرس الشموتيه، شتو؟ شوف شوف، abandonné، هرستوها، الله يهرس لكم الراس، عيب عليكم. Voilà، abandonné، تحفه معماريه abandonnée، راكم تشوفوها. C'est pas la peine كاع ندور. Voilà، ها c'est pas تحفه معماريه هرستوها، اش نقول لكم؟ Bon، هنايا راكم تشوفوا، قال لك قبضتها maître d'ouvrage ministère ressources en eau. واش دخل ال ministère ressources en eau تاع المياه؟ BET architecte تيبازا، ما عندناش حنايا في وهران تيبازا هذه. Projet réalisation des travaux restauration aménagement de l'ancienne préfecture d'Oran en musée marin. عيب عليكم، عيب عليكم، préfecture ancienne ديروها musée marin، عيب. ال port راه كبير اصاحبي، كان نديرو des musées، créer des musées في ال port. Pourquoi Oran تعطي ظهرها le port ومانعين الناس تنزه في ال port تاع وهران؟ هذا non، ما ديروها galerie d'art. وشكون qui a pris la décision؟ Qui décide à Oran؟ شكون اللي قال لكم ديروها musée marin؟ سبحان الله العظيم. فهموني، نطلب من ال maire تاع وهران، راك élu، الشعب vote عليك، اخرج في الميدان وهدر، قول وين راحوا دراهم الناس، دراهم الشعب. Même le wali d'Oran يدير cellule de communication ولا chargé de communication يهدر. Qui a pris la décision؟ عطينا الاسماوات والمجتمع المدني يبحث شكون يعطيكم هذا، qui a donné l'avis favorable. كنت تزعقوا علينا ولا كيفاه؟ ها نوضوا شويه les associations، فهمونا وراهم دراهم الشعب. تخسروا préfecture كيما هذه، خسرتوها، بغيتو ديروها musée en plus، لا حول ولا قوه. نطلب، je veux en tant que citoyen oranais، citoyen algérien، je veux des explications. هيا السلام عليكم. تسير الاعمى تاعكم تزعقوا علينا.